يا يسلى برهن على قيمته بهالمباراة، لكن أقدر أقول إنه خربها بالشوط الثاني بالتراجع المبالغ فيه. يعني فعليا سلم مباراة للقادسية بالشوط الثاني بعد ما قدم شوط أول تاريخي أظهر فيه قدراته بالدخول برسم جديد وقراءة المثالية للمباراة. ماتياس عارف إن تشكيلة الأهلي المعتادة واللي هي 4-2-3-1 فيها فراغات كبيرة بنص ملعب الأهلي، والقادسية نقطة قوته هي الوسط. تتكلم عن ناندز والجوير وفايقل، فغير الرسم وكثف العمق عشان ما يعطي القادسية هالمساحات اللي يبونها. ولو لاحظتوا ان القادسية ما قدر يشكل اي خطورة طول الشوط الاول، وحتى بعد ما تأخروا بالنتيجة بفارق هدفين ما قدروا يشكلون اي خطورة. لكن ماتياس ما توفق بالتعامل مع الشوط الثاني ويمكن غرت النتيجة، وحب يجمع بين الفوز وإراحة اللاعبين لمباراة الهلال بكاس الملك، لكن الطمع كلف الثلاث نقاط اليوم. لكن مجملا احترام كبير لماتياس انك تكون صغير بالعمر تدريبيا وتملك هذه الفطنة والمهارة بقراءة الخصم بشكل دقيق ما شاء الله عليه. هذا يوحي ان ماتياس مدرب عظيم وتاريخه التدريبي بيكون مرصع بالذهب مستقبلا.